السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ بالصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم حلقتنا بعنوان كتيبة الرعب. من هي كتيبة الرعب؟ هي وسط برشلونة الموسم القادم. يا جماعة، متخيلين وسط برشلونة هي السنة من بعد ما تعاقدت إدارة البرشا مع إلكاي جاندوغان أصبح خط وسط مرن جدا، وأصبح بضم عناصر مختلفة: فرانكي ديونغ لاعب محور وارتكاز من الطراز الرفيع، فرانكي سيه لاعب بدني وقوي، بابلو جافي اللاعب المتعدد المهام واللي ما بيهدى على أرض الملعب وبيعتمد عليه تشافي في الأمام صانع لعب. اللاعب فنان رغم سنه الصغير لكن صاحب لمسة حلوة. في عندك كمان الأنيق بيدري كونزاليس، ويا عيني مين راح يكون شريكه بصناعة اللعب؟ إلكاي جاندوغان بطل الثلاثية مع مانشستر سيتي، الرجل اللي كان يعتمد عليه الفيلسوف بيب جوارديولا، العمود الفقري لكتيبة الرعب للسيتي. طبعا هذا كله ولسه في تعزيز لمركز الارتكاز المحوري، والكلام كله على بروزوفيتش أو باريخو كخطباء. بالنسبة لبروزوفيتش فهو لاعب ذو قيمة رائعة في الملعب، لاعب خبرة، لاعب يجيد اللعب بين الخطوط، يمنح السلاسة بعملية البناء من الخلف والخروج من تحت الضغط، ويمتاز أيضا في اللعب الموضعي. لاعب الأنتر قضى موسم رائع مع الأنتر وخاصة في دوري الأبطال، وساعد الأنتر بالوصول إلى النهائي الشامبيونز ليج. كما أنه اللاعب خط وسط منتخب كرواتيا ووصل معهم للمركز الثالث بمونديال قطر 2022. كما أنه لعب النهائي 2018 ضد فرنسا، وكان وصول تاريخي في هذاك الوقت لمنتخب كرواتيا، طبعا ببروزوفيتش وراكيتيتش ولوكا مودريتش والبقية. يعني باختصار لاعب له وزنه بالملعب ورح يفيد منظومة تشافي بكل تأكيد. أما بديله عم ينحكى على باريخو، لاعب فياريال وفالنسيا سابقا. تشافي طلب اللاعب بالاسم. هلا عمر اللاعب 32 سنة تقريبا، تقييمه بالدوري الإسباني 7/10، تقييم جيد جدا بالنسبة لعمره، وشايف فيه تشافي معود لسيرجيو بوسكيتس، يعني بجوز نص سيرجيو بوسكيتس، الله أعلم. ممكن تشافي يجرب أكتر من طريقة بخط الوسط الغني المتكامل اللي صار عنده، مثلا بروزوفيتش ارتكاز ومن أمامه ديونغ وبيدري، وغوندوغان وسط ناري طبعا، وممكن أن يلعب بابلو جافي على الجناح الأيسر بظل تراجع فاتي وفيران توريس. أكيد وسط البرشا الموسم القادم ناري بكل ما تعنيه الكلمة من معنى، ورح يمدوا الدعم لروبرت ليفاندوسكي والوافد الجديد فيكتور روكي المهاجم البرازيلي الشاب بكثير من الكرات. طبعا لسان حال كل مشجع كتالوني يقول أهم شي غوندوغان إنه يلعب صانع ألعاب وما يعتمد عليه تشافي كمحور مزدوج مع ديونغ، لأنه هيك رح يأخره للسلس الخلفي من الملعب ورح تخف فعاليته. الجمهور الكتالوني الموسم القادم ما عاد يرضى إنه ياخد الدوري وبس، الكل متعطش ليكون برشلونة بدوري الأبطال بمراحل متقدمة ويتخطى دور المجموعات اللي صار عقدة لكل مشجع كتالوني على وجه الأرض، وحتى إلى ما بعد دور المجموعات. باختصار وسط برشلونة ناري حارق خارق هاي السنة، والعيون رح تراقب الآن تشافي كيف بده يوظف هدول اللاعبين بأرض الملعب. طبعا في أسماء بخط الوسط كمان ما ذكرناها، هن اللاعبين دكة بس بحال أو ما رح يعملوا عمق في التشكيلة، مثل فرانكي سيه، ومثل في لاعب شاب كمانه بابلو توري على ما أظن، بابلو توري. يعني هدول رح يعملوا عمق ولاعبين دكة. وفي لاعب فالنسيا كمان معار، يعني في كم لاعب رح يكونوا بالدكة رح يشكلوا وسط كتيبة الرعب الكتالوني الموسم القادم.
بتمنى يكون عجبتكم الحلقة، ولا تنسونا بالاشتراك واللايك، وبنختم بالصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.